الحين بنروح للخليج ونروح نشوف ونسمع دانا من السعودية. هاي أنا دانا، عمري 5 سنين. دانا بنت ذكية ما شاء الله عليها، تجمع الجميع يعني كثير من الصفات اللي قلما يعني تكون موجودة في الطفل. فهي ما شاء الله بتدبر أمورها بنفسها، تقدر تقول هي مشروع ربة بيت من الصغر. بتساعد أمها وبتزعل إذا أمها ما استشرتها وأخذت رأيها في أمور البيت. التصرفات دانا بتكون أكبر من سنها بكثير. بنت عندها ذوق في ملابس، في ترتيب البيت، وبتحس إنه لها رأي، إنه لها شخصية. سواها قلبي يا حبيبي وحبك ما طعني وانا انهبناه. انا احب اصالة كثير وانا بموت موت عليكي. حبينا اصالة كثير، تقبريني ان شاء الله. هذه اصالة اهلك وجيرانك، تعرفي قديش انا بموت عليكم. يلا يا بيبيتي شو حتغني لي اليوم؟ حبيتها كثير لانه نحن نشترك بنفس الصفات. انا كمان وانا وصغيره كنت رتب ببيتي وكنت اجلي وساعد ماما واطبخ. شو حتغني؟ امي نارح ميسوع. شو هي؟ قولي على الميكروفون بيبي. امي نارح ميسوع. ما عرفتها شو هي؟ انا ما عرفت اروحي. شو الاغنيه؟ لحظه جولي محضره معاهم. جولي شو الاغنيه بتغنيها؟ سواها قلبي. برافو عليكي. يلا لعبت البنية عشان سواها قلبي. ارجع مايكروفون بيبي. يلا دروسك منو ماكلينهن؟ لا انا باكل سكر هلا، حنغيرهم ويطلع لنا اسنان بيضة. يلا شيلي ايديك. يلا الحين خلينا نشوف. يلا دانا من السعودية وهي تغني. الميكروفون بيبي. ايوه قمر مثلي. يلا خليكم مع بعض، انا هناك بقعد. حبيبي حبك ما طعني وانا عن الحب ناهي. الظاهر ان ما يبي غير قربك عاف الجميع وللناس راعي. سواها قلبي يا حبيبي وحبك ما طعني وانا عن حب ناهي. الظاهر ان ما يبي غير قربك عاف الجميع وللناس راعي. عليه ما وصيك لا صار جنبك، صبح عليه بحب وبحب مسيه. والتضحيات عجبك صافي ولكن ما لقى من يصافي. سواها قلبي يا حبيبي وحبك ما طعني وانا عن حب ناهي. الظاهر ان ما يبي غير قربك عاف الجميع وللناس راعي. علينا وصك لا صار جنبك صبح عليك بحب وبحب مسي. الله الله الله، رهيبة رهيبة رهيبة. يا أغنية صعبة عموما، جميلة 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 خليجية. برافو عليكي، برافو. شو رأيك فيها؟ لا رهيبة يعني. كانت تريق يعني. انت سويتيها مسوي عمرك وانت خجوله، ولما جت اصاله طبعا كلكم فظيعين، بس لانه هن الصغار لازم نشجعهم اكثر الصغار. بس انت كمان كنتي رهيبه يا بيبيتي، بتجنني مثل شعراتك الطوال الحلوين. طبعا نور الفراشه مسمينك خلاص الحين، صح؟ هذا اللقب مالك. اوكي يلا وقفي مشان يصوتوا لك. خلينا نصوت لك الحين. يلا بتفوزين ولا لا؟ نزلي ايديكي مشان يشوفوكي قديش حلوه. برافو عليك. حضورنا الكريم، الحين سمعنا للدويتو الجميل ما بين دانا وأصالة. الحين نبي منكم تصوتون عشان نعرف هل تستحق اليوم تكون دانا نجمة الليلة في ستار صغار. تفضلوا.